الكلام ده الساعة 3:30 العصر، لسه مدن ليه نص ساعة بالظبط. سامعين صوت المطر عامل ازاي؟ كان اللي في بيتي يحمد ربنا ان هو قاعد في البيت، بدأت تبرق اهي ورعد وانا مش شايف قدامي اساسا. التليفون هو اللي موضح لي، انا ببص في التليفون عشان اعرف اسوق. ربنا يستر بقى. سامعين الصوت؟ سامعين ده صوت المطر. ربنا يستر برضه. الارض بدأت تتملي ميه اهي، وشكل النهارده يوم فله فله. بتبرق كمان اهي. استنى بقى عشان ناخد الدوار ده كده. ما تصبرني.